ولا كلبه ولا واطية، ولك والله لانتف شعراتك شعره شعره. لك يخرب بيت قلبك، انت واقفة مع هذا ابن الحرام يلي قرعت ابوه ما معروفة منين، ولك بدك تفضحينا قدام الحارة. يا مو عزام رايدني بالحلال. شو الحكي هاد؟ ايه يا مو عزام رايدني بالحلال وشب قبضاي، رايدني على سنة الله ورسوله. وانت موافقة عليه وليه؟ ايه موافقة. ولك هذا كل اهل الحارة بتكرهه، ما حدا بيحبه. يا مو شو ذنبه عزام اذا عايش بلا اب وبلا ام؟ ليش اهل الحارة ظالمينه لانه يتيم؟ اخرسي وليه؟ اخرسي وسدي لبوزك، لك والله اذا بيدرى ابوكي واخوكي لحتى يشحطوكي على البلوعه شحط، فهمتي؟ لو شو عم اسمع وليه؟ شو عم اسمع؟ عم تحكي مع هذا ابن الحرام عزام؟ بذبحك وليه والله؟ طول بالك يا مو معروف، طول بالك. لك شو بيطول بالي يا مو؟ والله دباحه اليوم، اليوم دباحه، دباحه على ايدي. طول بالك يا مو. وين رايح يا مو؟ يا ربي. عزام، انت ليش هيك دائما مهموم وزعلان؟ اخ يا دلال، شو بدي احكي لك لاحكي لك، والله ما بعرف شو عم بيصير معي. كل اهل الحارة بيكرهوني، ما بعرف ليش هيك بيعاملوني بظلم، بقهر. لا تقول هيك، بكفي اني انا بحبك. ليش انا شو مصبرني غيرك؟ والله لو ما كنتي بالحاره كنت هجيت منها من زمان وتركت كل شيء. لا تحكي هيك مشان الله، معقول تترك الحارة وتتركني؟ لا شو اتركك، بس فكري فيها دلال، اهلك ما راح يقبلوا يجوزوكي واحد مو معروف قرعة ابوه منين، لا حسب ولا نسب، خليها لله. عزام انت جرب اطلبني من ابي. بركدا ما رضي، بركدا قلعني، كمان اطلع بسواد الوجه، ما بكفيني كل هالقهر اللي عم يصير معي. ابي كتير بيحبك ودائما بيقول عنك انك زلمة قبضاي. ايش كان بيحبني وبيقول عني قبضاي رح يرضى يجوزني بنته؟ ما بتشوفي اهل الحارة شلون بيطلعوا فيني؟ ما حدا فيهم بيطيقني، ما في غير شيخ الجامع، ربي يجبر بخاطره. لك شو ذنبي انا لك دلال؟ شو ذنبي اني اجيت على هالدنيا بلا اب وبلا ام؟ ما في غيره هذا شيخ الجامع هو اللي حن علي وكبرني ورباني. طول بالك. يي والله واللي اسمه الله هالمرة نفدت فيها. بتعرف ليش نفدت فيها؟ لأنه الزعيم اتدخل فيها. بس تاني مرة وحياة عينك أنا دباحك، سمعت؟ خلصنا معروف؟ خلصنا بقى، اهدى وخفف من غضبك شيء. زعيم، هل ابن الحرام ما لازم يضل بالحارة ساعة واحدة ولا أنا دباحه؟ معروف؟ اوعك تقول ابن حرام. ها؟ اهدى، اهدى عزام، اهدى حبيبي، اهدى. أمرك زعيم. زعيم الله وكيلك أنا رايدها للمستورة على سنة الله ورسوله. يعني أنا ما كفرت. لا كفرت. أختي بتتجوز واحد وما عارف قرعة أبوه منين، سمعتوا لا؟ عم تفهم؟ روح دور على نسبك بالأول، بعدين روح اطلب بنات الناس المعروفة، سمعت؟ معروف. أمرك يا أبي. ولا كلمة. خلاص. أمرك. مرحبا يا زعيم. أهلين وسهلين أم معروف. عمي معروف، يا سواد وشي منك. عمي الله وكيلك أنا قصدي شريف، وكل اللي رايده إني يكون تحت جناحك. ارفع راسك عمي، انت مبين عليك رجال قبضاي وسكرت، ونحن عليم الله ما شفنا منك غير كل خير، وباين عليك ابن ناس وعالم. روح ربي يجبر بخاطرك، الله يخلينا اياك عمي. عمي انا اعطيتك بنتي، اذا رب العالمين عطاك انا بيشرفني انك تكون صهري ومسند ظهري. يا ابي يا ابي، هذا مو معروف قريت ابوه منين؟ كيف بجوزوا اختي؟ انا ما بهمني لا اصله ولا فصله ولا مين امه ولا مين ابوه، انا بهمني يكون صهري قبضاي ويحافظ على عرضي ويكون مسند ظهري. روح عمي، الله يجمعك باهلك باقرب وقت. الله محيي اصلك يا ابو معروف، الله محيي اصلك. مبروك عمي، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك زعيم. عمي ابو معروف، بنتك هي عرضي وشرفي، وراح احطها ببب عيني طوال ماني عايش. روح، الله محيي اصلك. مبروك عمي. الله يبارك فيك. روح بني على البيت، روح روح. شرفوا شرفوا على النظافة، شرفوا. شرف عمي شرف. الدهر زيدوا قهر حتى الفقير يصيح، أهل الجرح زيدوا ملح، زيدوا دعاء وتسبيح.